مولاي، قد تمت السيطرة على أركش. قتل من قتل، ومن خرج فر بأهله، ومن بقي استسلم. أبقي قوة هنا للسيطرة على المدينة، وأعد الجيش للسير إلى شريشة وبرور. لم تذكر رندة يا مولاي. رندة هي الثمرة الأصعب، ولكنها نهاية المطاف. لما لا نسير إليها قبل أن تتبدد طاقة الجيش في هذه المدن التي لا تعادل مجتمعة أهمية رندة؟ أخشى يا مولاي أن نصل رندة وقد فقد من فقد من الجند، وأرهق الباقون، فلا تكون لهم طاقة على القتال. لن نقاتل وحدنا في رندة يا خلف، بل سيقاتل أهل رندة كلها معنا. ما أن يرى أهل رندة طلائع جيشنا حتى يهبوا للقضاء على أميرهم وجيشه قبل أن نصل إليهم. أعد تنظيم الجيش للسير به كما أمرت. تحرك. يا ابن قرة. أيها الأمير. كأنما نويت أن تتوارى. معاذ الله أن أتوارى عن مولاي الملك أو عن الأمير. إنه لإكرام لي أن تقع عيناهما علي أو أسمع اسمي يتردد على شفاههم. بل فعلت وتواريت منذ مدة وأنت تغيب عن مجلس الحكم ومجلس السمع. وأي موضع لي في المجلسين أيها الأمير؟ موضع المعزز المكرم يا ابن قرة، فأنت عزيز على مولاي المعتضد وعزيز على ابنه. أطال الله بقاءكما أيها الأمير. إنما أدرك ما في نفسك، وما أردتك أن تكون بيننا إلا ليخف على نفسك ما يثقلها. أتراه يخف أيها الأمير وأنا أعرف تلك الديار، وأعرف ما الذي سيحدثه وقوع السيف على السيف واختلاط الدم المسفوك بينهما. هون عليك، فما جرد المعتضد بالله سيفا إلا لنصرة الأمة، وما سار بجيشه إلا لجمع الشمل وتوحيد ما تفرق. ألا يكون بغير هذا أيها الأمير؟ باستنكارك هذا توقفني موقفا صعبا. ما قصدت إلى هذا؟ قد لا أوافق أبي الملك في بعض ما ينوي، إلا أننا لا نملك بعد أن يسير إليه إلا أن نرجو له الفوز وبلوغ الغاية. أم أنك تحمل وجدا على قومك البربر؟ ما وقفت عند هذا أيها الأمير، بل أحمل وجدا على ما آلت إليه حالة المسلمين كلهم في هذه الديار. أدرك أنهم بدأوه بالغدر في رندة. كنت أرجو أن تصفو الأمور بين عرب الأندلس وبربرهم. أما هذا الذي يحدث الآن، أرجو أن يكون فيه الخير كما ترجو أيها الأمير. وإن كنت أرى أن حقن دماء المسلمين هو الخير، إذن لي أيها الأمير. سأكتم عن أبي المعتضد هذا الحديث، لا خشية عليك من غضبه، إنما لأنني أوافقك على بعض ما سمعت منه. من أولئك يا خلف؟ أحسبهم يا مولاي من أهل المدن الأخرى، بلغهم نبأ قتال فنجوا بأنفسهم قبل أن يصل إليهم. ويحك يا خلف، وهل يحسبون أننا نقاتل من لا يقاتلنا؟ يا مولاي، من لا يقاتل يتملكه الضعف. هذا ما جئت تنقله إلي؟ ما كنت لأكتمه عنك، وأن كنت أرى فيه ما يؤلم. وأنت متيقن منه؟ كما نقل إلي ممن رآه. وأين يتجهون؟ وهل ترى يا مولاي غير غرناطة يحتمون فيها بحماك؟ البربر وحدهم؟ المعتضد يبعث إلى العرب في تلك المدن من يؤمنهم على أنفسهم وأموالهم قبل أن يدخل بجيشه. أما البربر الذين لا يقاتلون فيفرون ناجين من الهلاك.
ويرون في غرناطة منجاة لهم. يرون فيك يا مولاي الحصن الآمن. ألا يرون أن غالبية أهل غرناطة من العرب؟ وإنك تحكمهم بقبضة قوية وتأخذهم بالشدة، فإن لجأ إليك من يخرجون أمام زحف المعتضد إلى غرناطة صارت غالبية أهلها من البربر. أخطأت التقدير. إن علم عرب غرناطة بما أحدثه المعتضد، أو بلغهم نبأ انتصاره إن انتصر، أشعلوا الفتنة فيها وأفلت زمام الأمر من أيدينا. لهذا يا مولاي أرى أن تجمع هؤلاء الذين يلجؤون إليك، تجيش منهم جيشا يقف في وجه ابن عباد هذا. الهاربون من القتال بذعرهم إن يجيشوا لا يقاتلون. قد يكونون خير من يفعل، إذ ضاقت بهم الحياة فلا يبقى أمامهم منفذ للحياة إلا بالقتال، أو منفذ للموت. قد يكون الأمران عندهم سيان. سنرى ما يكون من هذا الأمر وإلى أين يبلغ. هذه مرور أمامكم، كأنما تتهيأ لاستقبالكم لا لقتالكم. إن استوليتم عليها فهي مباحة لكم. هيا يا رجال! في ليال كتمت سر الهوى بالدجى لولا شموس الغرر ما لا نجم الكأس فيها وهوى ما استقيام السير سعد الأثري وطار ما فيه من عيب سوى أنه مر كلمح البصر، أنه مر كلمح البصر حين لذ النوم شيئا أو كما، حين لذ النوم شيئا أو كما هجم الصبح هجوم الحرس. غارت الشهب بنا، أو ربما أثرت فينا عيون النرجس. غارت الشهب بنا، أو ربما أثرت فينا عيون النرجس. كفى! مللنا هذا الغناء، غنينا صوتا آخر وليكن من شعر ابن زيدون. هذا إذا كنت تجيدين الغناء. وليكن ودع الصبر محب ودعك، ذائع من سره ما استودعك. لا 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 لا،
لا نريد قولا لابن زيدون، بل لأبي بكر بن عمار، فهو من يليق بهذا المكان. غننا هذا: وهويته يسقي المدام بكأسه، قمر يدور ككوكب في مجلسي. لا لا لا، لن تغني هذه الأغنية، لا هذا ولا ذا. بل ستغني. لا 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 لا، غنوا معي. هذا الصوت: ملك يموت فلا يأسف له أحد، ويقوم آخر فلا يفرح به أحد. نعم نعم، فمر هذا ومر الشؤم يتبعه، فقام هذا وقام النحس والنكد. إلينا بالمدام، إلينا بالمدام. مال يا عيني، مال يا عيني، عشيت بالنظر. مال يا عيني، مال يا عيني، عشيت بالنظر. أنكرت بعدك، أنكرت بعدك ضوء القمر. ألا تدخل يا دون بيدرو؟ ما جئت للصلاة. ولما يجيء المرء يوم أحد إلى الكنيسة؟ جئتك بأمر سيد الملك فرديناندو. وبما يأمر سيد الملك وهو رأس الكنيسة؟ أن تكون الموعظة حول دعوة المؤمنين للتجنيد والانخراط في الجيش لمحاربة المسلمين. لكن هذا بيت الرب وندعو فيه للسلام والمحبة. إنها حرب مقدسة التي يدعو لها سيد الملك، وهذا أمره. سأدعو لما أمرني به، أما الاستجابة ففي قلوب المصلين. أهذا ما جئتوني به؟ أجل، فلا يشغلنا إلا أمر هذا الرجل الغريب الذي جئتنا به. إنه عالم فقيه ورجل صالح. فليذهب بعلمه وبفقهه وصلاحه إلى قومه، هم بحاجة إليه لا نحن. أيها الأمير، لقد تحيرنا فرصة نحدثك فيها بمعزل عنه، فإنك تلازمه في كل وقت. ماذا تأخذون علي؟ نحن نصرف جل الوقت في الاستماع إلى دروسه ومواعظه، وما نحن لهذا. نحن فرسان الصحراء، وما بيننا وبين القبائل الأخرى ما تعرف من الغزو والدماء المسفوكة، ولا بد أن تسود يوما جدال هذه الصحراء، وإنه يشغلنا عن كل هذا. تسود الصحراء بماذا؟ بالباطل الذي تسعون وراءه؟ القوة بالحق وليس بالباطل. إني وإن كنت أمير جدالة لا أريدها أن تسود، بل أن يتمكن الإسلام من النفوس ويملأ القلوب وتتوحد القبائل تحت راية الإسلام. هكذا نريدها أن تسود، لنأخذ خير الدنيا ونعيم الآخرة. الآخرة بعيدة أيها الأمير، ولا نريد لهذا الرجل الغريب أن يضيق علينا دنيانا، فإنه يدعونا إلى أمور لا طاقة لنا عليها، ويغالي بالتمسك بما نراه قيودا تمنعنا من أن نعيش كما نريد وكما ينبغي وما نشأنا عليه. ويحكم يدعوكم إلى التمسك بأهداب الدين. أيها الأمير، فرائضه كثيرة وقيوده ثقيلة، ونريد أن نخفف لا أن نزيد. أيها الأمير، إذا كنت ترى ألا يرحل ذلك الرجل الغريب لك ذلك، لكن ألا نحضر درسا من دروسه وألا نلتزم بشيء مما يدعونا إليه. لا يدعوكم إلا الأمر بالمعروف
والنهي عن المنكر. لنا نفوس تأمرنا بما تشاء وتنهانا عما لا نريد، فاصرف هذا الرجل عنا. أفكر بأمر إن وافقتموني عليه فسأنجزه. ما هو؟ تعلمون ما كان من يحيى بن إبراهيم تجاهي. لقد أثخنني رجال جدالة بالجراح، وكنت على حافة الموت فردني إلى الحياة. الموت والحياة بيد الله. ما الذي يدور في خلتك؟ أن أسير إليه في ديار جدالة، أشكره على صنيعه معي، علها تكون بادرة تعيد الألفة بين لمتونة وجدالة. أحسنت الرأي يا أبا بكر. إن أردت سرت معك. ما كنت تغادر الديار يا يوسف ولا تخرج معهم لأمر. امتنعت عما يسيء في الخروج، أما فيما يحسن فيه وهذا منه فوالله لن أتقاعس عنه، وإني لأرى الخير في لم شمل لمتونة وجدالة في جمع موحد متآلف. سر معنا يا سير، سر معنا، فما التقينا مع جدالة من زمن إلا والسيوف بيننا، وبعد أن كان دم الأجداد والآباء في عروقنا يجمعنا صار الدم المسفوك منها يفرقنا، وقد آن الأوان أن تحقن هذه الدماء وتعود إلى نقائها. أسير معكم حين تجهزون. أرجو أن تجدوا في جدالة ما يلاقي صدق هذه النية. قد بين الله لنا سبحانه وتعالى مسالك الحق فنتبعها، وبين لنا مسالك الباطل فنتجنبها، وأن نأمر بالمعروف وأن ننهى عن المنكر، وللنهي عن المنكر سبله، فالنهي عن المنكر في القلب انتهاء عنه وتطهير للسريرة. بارك الله فيكم وبمن استمع للقول فاتبع أحسنه. في المرات القادمة يا إخوتي وبإذن الله سنتحدث عن المألوفات الفاسدة، على الله يلهمنا سبيل اجتنابها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. ألمح على وجهك كدرا وقاك الله من أسبابه. وجهي يشي ما بنفسي. وما في نفسك؟ اعتكرت بما رأيته عند قدومي إلى هنا. وما رأيت؟ ما وجدت بين من اجتمع إليك إلا كهولا، وليس بينهم شبان وفتية. دعا هؤلاء اقتراب المنية. إن الأعمار بيد الله سبحانه وتعالى، ولكن غوايات الدنيا ضمرت في نفوس هؤلاء واتسع رجاء الآخرة. لكننا نعول على الشبان والفتيان وصلاح أمورهم بأننا نعول على الغد، فهؤلاء منصرفون عنه وأولئك مقبلون عليه. لا تبتئس، فلكل زمان أهله، ولن يكون فيه إلا ما يشاء الله له وله. ما بك؟ في نفسك ما تكتمه. هذا من ذاك. فقل. لقد جاهر فتية القرية وفرسانها بما في نفوسهم لأن أصرفك عنهم وعن الديار. لا يباغتني هذا، وقد حسبت بأنه قد يحدث، فهم نافرون مني ومما أحمله لهم، ولكن إن رأيت أرتد إلى حيث كنت. لا أيها الإمام الفقيه، ما كنت لأطيع منهم ما لا يرضاه الله ولا ترضاه نفسي. لا أريد أن أوجد نفرة بينك وبين قومك. إنها موجودة لابتعادهم عن سبل الهداية، فإن ضعفت زاد الخرق وعم الفساد. وإني أستمد من عزمك عزما. تستمد من عزمي وأنا الرجل الغريب؟ بل أنت الرجل الصالح القوي الشكيمة الشديد العزيمة. وما الغريب إلا من انحرف عن دروب الفلاح. أما القريب فمن اقترب وقارب من مرضاة الله في نفسه وفي غيره. فما ترى؟
أقتسم بيني وبينك شأن جدال وأمرها، فيقارب هذا بينك وبين القوم. قد يزيد نفورهم ويباعدهم أكثر. إن توليت شأن أموال القبيلة وأنت الأمين، فتجري الأمور بين يديك بالحق والعدل. تحملني فوق طاقتي، فما أنا إلا رجل كلام أتلو عليهم القرآن الكريم، أفقههم فيه وفي أحكامه. الدين لا يكون بالكلام وحده، بل بالقول والفعل والعمل. صدقت. سأخصص لك دارا تقيم فيها وسط دورهم. ما حاجتي بدار، فأنا إنسان فرد، فزاوية ومطرح في هذا المكان فيهما كفايتي. يحسن أن تكون بينهم ومنهم. يا أهل مرور من عرب وبربر، إن مولاي الملك المعتضد بالله بن عباد أيده الله بنصره قد جاءكم مسالما لا غازيا، فإن سالمتموه سلمتم، فمن والى وأطاع فله أمان الله وأمان الملك في نفسه وأهله وماله، ومن أخذته العزة بالإثم فقد جنى على نفسه وسفك دمه وبدد ماله. ألا يخبرني أحدكم ما الذي يحدث؟ لا علم لنا إلا بما يتراشق إلينا من أنباء الفارين بأرواحهم من وجه جند المعتضد وسيوفهم. وما الذي يريده؟ لم تعد أطماعه تقف عند حد، وهو يطمع بأن يعيد ملك الأمويين في الأندلس بين يديه. ما الذي ترمي إليه؟ أترى أن قرطبة تقع في مرمى أطماع المعتضد؟ مع غيرها يا مولاي، قرطبة كانت حاضرة الملك في دولة الأمويين، فهي إذن في صميم أطماعه، وما خروجه من إشبيلية لاجتياح أركش وشريش ومرور وربما رندة إلا ليكون على مرمى أطماعه بقرطبة. لن يتمكن من ذلك، لن يتمكن. لم لا تمد يدك يا مولاي إلى ابن حبوس ملك غرناطة وتحالف ضد أطماع المعتضد؟ أترى أن ابن حبوس أقل سوءا وطمعا من المعتضد؟ لكنه غير قادر أن يحقق أطماعه، ولا أحسب أن أطماعه تمتد إلى قرطبة، فإن تحالفتما. أنسيت أن ابن حبوس من البربر وتريدني أن أتحالف معه؟ يا مولاي، كان طارق بن زياد من البربر، وكان موسى بن نصير من العرب. ذلك زمن انقضى ولن يرجع. لقد حاولت أن ترجعه يا مولاي. حاولت بلى، ولكن من فرط لا يمكن جمعه. أهذا ما يريد أن يفعله المعتضد بسفك الدماء وإخراج الناس من ديارهم والقذف بهم إلى التهلكة؟ أما كان يدع هذا لملك الإسبان؟ يا مولاي، ألمك لما يحدث جعلك تبالغ في الأمر، فلا يقرن المعتضد بملك الإسبان، فذاك يدبر ويعمل لاجتثاثنا وإخراجنا من الأندلس كلها. ونحن نهيئ له ونمهد له سبيل بلوغ غايته. ارصدوا ما يصدر عن المعتضد إلى أن تتضح لنا مراميه، وعززوا الدفاع عن قرطبة. ما هذا السؤال؟ دعه يا ابن قرة، فإن بقي لسانه في فمه تورم واختنق به. ماذا كنت تسأل؟ أسأل أيها الأمير، إن آل الأمر إليك بعد أن يطيل الله بعمر مولاي المعتضد بالله، ولكل إنسان أجل. قل ولا تكثر من تزيين القول. أقول
إن آل الأمر إليك بماذا تلقب نفسك؟ أرى أن لقب المؤيد لقب ملائم. لا أنصح بهذا أيها الأمير. لماذا؟ قد تذكر بهذا اللقب بهشام المؤيد آخر الخلفاء الأمويين، ويلحق بك شؤم هذا الاسم. وما كانت حال المؤيد ليحسد عليها، فقد مات غريبا في أرض غريبة. ويحك يا ابن عمار، أية قبور تنبش؟ وما هذا الحديث الذي جئت به؟ كان طي الصبر والكتمان لولا أنك ذكرت هذا اللقب المشؤوم، فدعك منه. ودعك أنت أيضا من هذا الحديث، فهو ليس حديثا للمؤانسة. ما بك يا ابن قرة؟ لي في أركش ومرور ورندة قوم وأهل عايشتهم زمنا. ما يفعله أبي الملك هو خير لك ولهم، يقربهم منك ويقربك منهم حين تضم تلك الولايات إلى إشبيليا. أما كانت تضم بغير السيف والدم؟ هذه حال الأندلس. أوافق ابن قرة على عدم تقبله لهذه الحرب. أخيرا وافق رأيك رأي إنسان آخر؟ ولسبب آخر يا مولاي. ما هو؟ ليس لهذه المدن التي يجتاحها جيش إشبيليا أهمية تذكر، وليس لها موضع في حساب الممالك. كان الأجدر أن توجه الزحوف إلى غرناطة وقرطبة، فلهما كل الثقل في هذا الصراع المحتدم. ما حسبت أن طموحك يمتد أبعد من طموح الملك المعتضد. كان الأجدر بمولاي الملك أن يمد طموحه إلى غرناطة وقرطبة لنزع ملكيهما وضمهما. سيفعل يا ابن عمار، سيفعل. بعث برسول إلى ابننا محمد في إشبيلية يبلغه بما تم هنا، وأن أركش وشريش ومرور قد دانت وأخضعت لنا. لم يبقى أمامنا إلا رندة. إن يسر الله لنا إخضاعها فقد تم الأمر كله. انتظر. أبلغ ولي عهدنا بأن يعد استقبالا لنا لم تشهده إشبيلية من قبل. أمر مولاي. أغضبته فاستأذن بالخروج. بل ساءه حديث الحرب والقتال. جزع على قومه البربر. ابن قرة لا يفرق بين بربر وعرب، إنه جزع من كل ما يحدث في الأندلس وعلى أهل الأندلس كلهم. وما كان لي أن أغضبه في فعل أو قول، وقد أوصاني به أبي. بعد حادثة الحمام؟ لا تذكرها. إشبيليا كلها تتحدث عنها. ربما السكارى الذين تعاشرهم. إذن أهل إشبيليا كلهم سكارى. قاتلك الله. دعوتك للمؤانسة فملأت يومي بالهم والغم. اصرفني لتصفو نفسك ثم تدعوني ثانية. وهو كذلك. إن غبت حسبتك ملكا أنيسا، وإن حضرت ظهرت كما أنت شيطانا بغيضا. في كل بشري أيها الأمير يوجد الاثنان معا. يستتر علي أحدهما ولا يظهر لي إلا الآخر. فهل تأذن لهذا الآخر الشيطاني أن يبوح بأمر؟ تفضل. عندما سألتك بماذا تنوي أن تلقب نفسك، عدت إلى هذا ثانية؟ إنما هو خاطر باغتني فما قدرت عليه فبحت. قل ما هو؟ أن تلقب نفسك بالمعتمد. المعتمد. المعتمد على الله لقب حسن. قد خطر لي. لا تخبرني عن خواطرك الشيطانية وكيف توسوس لك. أعلم ما يدور في رأسك. إن تم هذا الأمر على خير سيتم يا ابن عمار، سيتم. ما أعجبني رأيا أبديته أو قولا قلته كهذا: اعتماد والمعتمد. ما توافق اسم ملك وزوجه مثل هذا التوافق. فمتى؟
ويحك يا ابن عمار، أأتخذ لقبا في حياة أبي الملك وفي ظله؟ لم أقصد هذا، بل متى تزف إليك؟ عما قريب، عندما يعود أبي الملك منتصرا من حربه بإذن الله. نصر في الحرب لمولاي المعتضد، ونصر في الحب كفى يا ابن عمار، كفى كفى، ولنخرج من هنا. بعد اللقاء الأول في ظاهر إشبيليا والذي كنت شاهدا عليه، حسبت أنك لن تقدر على فرقتها يوما واحدا. أشغلتني الأحداث. لا أكتمك أنني أبغضتها في ذلك اليوم، لأنها فعلت ما عجزت عنه، ولغير هذا. فإن عرفتك هي ستبغضك في كل يوم، لأنك امرؤ يسهل بغضه. أنت تعرفني ولا تبغضني. أعرف أمير رندة، فهو خائر الهمة، فإن فر أحد من رندة فسيكون أول الفارين. رندة تختلف عن غيرها، فهي ليست قبل شريش وأركيش ومرور، فإن سهل لنا اجتياح هذه وقد فعلنا، فإن لرندة من التحصين ما سيصعب علينا أمرها، وهذا ما علينا أن نعد له. مولاي، بماذا تتحدثان؟ ما لنا حديث إلا ما نعد له من الزحف على رندة. يحسن بالجند والمقاتلين بين قتال وقتال أن يأنسوا إلى حديث غير هذا. نعم يا مولاي، لولا أن رندة هي التي تقف في وجهنا الآن، وسيكون أمرها أصعب على الجند. لن يطول وقوفها في وجهنا، ولن يكون تغلبنا عليها بهجومنا وقتال جنودنا فحسب، بل بالعون والمساندة التي سنلقاها من داخل المدينة. لقد تدبرت الأمر أيها القائد، وإنني مطمئن له. أهل رندة من العرب، وقد يكون أمر رندة أهون بكثير من غيرها. تسروا بحديث غير هذا. سيدي الأمير. السلام عليك يا رميك بن الحجاج. وعلى سيدي أبي القاسم محمد بن عباد أمير إشبيلية خير السلام. تفضل يا سيدي. لم أكن لأفسد على أهل هذه الدار سكينة هذا الليل وهدوءه، إنما بي حاجة. ما هذه إلا دار صغيرة في ملك آل عباد الواسع أدامه الله، وما أهلها إلا من رعيتهم التي تلهج بحمدهم وذكرهم. تفضل. أريد أن أحادث اعتماد. أرى إن كانت غافية أم يقظة. تفضل يا سيدي. عرفت أنك يقظة. من بالباب؟ مفاجأة ما انتظرتها فصعقت لها. إنه الأمير أبو القاسم محمد بن عباد. من؟ ما هبتك هذه واضطرابك إلا لأنك سمعت. ماذا يريد؟ أترين أنه يأتي في هذه الساعة ليرى رميك بن حجاج؟ يريدك فهيا. لا أريده. ويلك من كبريائك وتمنعك، قد جاءك بنفسه. لم أعد جارية يا رميك، فلا يدخل علي إلا وأنا زوجته. مولاي الأمير. ما جئت إلا لحديث يا اعتماد. دعنا وحدنا يا رميك. أيها الساقي إليك المشتكى، قد دعوناك وإن لم تسمعي. أيها الساقي إليك المشتكى، قد دعوناك وإن لم تسمعي. ونديم حمت في عزته، وبشرب الراح من راحته. ونديم حمت
وبشرب الراح من راحته. والخمر تعرف كيف تأخذ حقها. إني أملت إناءها فأمالني. اصمت ودع شهد تطربنا وتشجينا. أيها الساقي إليك المشتكى قد دعوناك وإن لم تسمعي. أيها الساقي إليك المشتكى. أوقفوا ذكر الفسق والفجور هذا خسفه الله بكم وجعلكم وقتا لنار جهنم. لكل شيء إذا ما تم نقصان فلا يغر بطيب العيش إنسان. يا من لذلة قوم بعد عزهم أحال حالتهم كفر وطغيان. لمثل هذا يذوب القلب من كمد إن كان في القلب إسلام وإيمان. هل أنهيت نعيبك أيها الغراب؟ عكرت صفو ليالينا وأحلت سرورنا غما، فابتعد ابتعد. أعيدي يا شهد. املأ الكؤوس أيها الساقي. أدير الأقداح واصدحي يا شهد. ويحك ما بك؟ ما عدت قادرة على عزف أو غناء. اللعنة عليك، اللعنة عليك يا شهد. كلما دخل هذا المشؤوم انقلب حالك. فدعني. لن أدعك، فإما أن تهتز أوتار هذا العود تحت أناملك، وإما أن تقطع وأخنقك به. لن أقدر. قلت أكملي. وما شأنك أنت أيها أهذا كل ما أردته من مجيئك إلى هنا؟ أجل، الحديث والنظر إليك لكي أخفف عن نفسي ثقل الزمن الذي يمر بي. ومن يخفف عني؟ الصبر. بيدك أن تتحمله أو أن تتخفف منه، فأنت الأمير. أما أنا؟ اسمعي يا اعتماد، حين أقف أمامك فلا تريني إلا في إيهاب المحب، أما هناك في مجلس أبي وفي قصره. لا تحدثني عن هذا. إذن فحين تزول هذه الغمة وتصفو؟ أتصفو الحال في إشبيليا أم تصفو حال الأندلس كله لتصفو لنا الأيام؟ لا تسخري. لا أسخر، فأنت الأمير هناك، فمن أنا هنا؟ أنت زوجة الأمير المقبلة. أحضرت لك هذا وسألبسك إياه بنفسي. لا أقبله. لماذا؟ أما بعثت مع رسلك ثمني لمولاي رميك وضاعفته له ليعتقني، ثم تركتني وديعة هنا. فأنا الآن سيدة حرة، ولست جارية لتهدى من مولاها، ولست زوجة لتهدى من زوجها. كان جمالك وفتنتك قد فعلا بي هذا، فماذا سيفعل عقلك؟ أما خبرته في أول لقاء لنا؟ بلى. اختصه الأمير يحيى بن إبراهيم بدار يقيم فيها. ما عدت أطيق لقاءه فينا، فإنه يضيق علينا أمور دنيانا بهذا الذي يحدثنا فيه ليل نهار. ما هو إلا حديث، إن سمعناه منه نهمله وننساه أو نصد عن سماعه. تهون الأمر؟ فإن كانت اليوم أقوالا فإنها غدا تصير أفعالا، وإنه يسعى أن يتمكن من أمرنا والأمير يحيى يهيئ له، فإن تمكن. رجل غريب أتانا من المجهول، فلما لا نرده إلى المجهول الذي أتى منه؟ أتفكر بقتله؟ بل بإخراجه. كيف؟ بأن نحرق داره.
وما لديه من متاع الدنيا. كل ما في الدار قصعة طعام وثوب خرق وكوز ماء. يخدعنا بزهده إلى أن يمكن. نكتفي بحرق داره، فيعلم هو ويعلم الأمير يحيى بأن لا بقاء له في ديار جدالة، فيرتحل عنها. هذا هو الرأي. نتحين فرصة مناسبة لا يكون فيها الأمير يحيى أو غيره ملازما له فيها، فقد أخذوا يرتدون حلقته وقلما يفارقه بعضهم. نستفرد به في الدار، أو نستفرد بالدار دونه. هذا أفضل، فلا يحسن أن يقتل الرجل وهو في جوارنا. نريد أن نبعده عنا فقط. أيها الأمير، تغيب عنا حتى نظن أنك هجرتنا، فما الذي يبعدك عنا وما الذي يقربك منا؟ لا عليكن من هذا. غننا يا ذات الخال هذا الصوت. عجبا يهاب الليث من سناني، وأهاب لحظ فواتر الأجفان. تملكت نفسي ثلاث كالدمى، زهر الوجوه نواعم الأبدان. هذا ليس شعرك أيها الأمير. لا. فلم لا أغني من شعرك؟ أؤخره لغير هذا. لتلك الجارية التي سمعنا عنها، الرميكية. من يذكرها أقطع لسانه. هي ليست جارية وليست رميكية. لا نذكرها، فحدثنا أنت عنها. ما جئتكم لأجل هذا. غني يا ذات الخال الصوت الذي ذكرته. ألا يذكر هذا سيدي الأمير شعر هارون الرشيد في 3 جوار خلبن لبه؟ وما خلبتني لبي أنثى، فغني وحسب. فهي إذن من خلبت لب الأمير. قلت كفى. إنه حديث نتسرى به أيها الأمير، فقل لنا. الأزواج يهجرن زوجاتهن إلى جواريهن، فالزوجات مملات، فإن تزوجتها كما بلغنا فهل تهجرها إلينا أم تهجرنا إليها وهي جارية؟ ويحكن، قد ضاقت نفسي من حديث المجالس والحروب، وجئت إلى هنا لأتسرى عنها. لن ندعك تخرج أيها الأمير إلا وقد صفيت نفسك وتسريت. غني يا ذات الخال ما طلبه الأمير، فقد لا نحظى به ولا يحظى بنا كثيرا بعد الآن. اجتمع إلينا عدد من الرجال يلازمون ويسمعون، وكلهم كهول يحملون الماضي على كواهلهم وينؤون به. أما الرجال الشباب فما زالوا يعرضون وينفرون. أجل، أرجو لهم من الله الهداية. يكاد الليل ينقضي، سأدعوك لهجعة قصيرة، نلتقي عند صلاة الفجر بإذن الله. بإذن الله. تحتاج شيئا؟ وما حاجة رجل مثلي إلا حاجتي لعون الله سبحانه وتعالى. والنعم بالله.